مساء الخير. الحلقة دي على اسم مصر، لأن كتير أوي من الناس نفسها تعرف كلمة مصر دي جت منين ومعناها ايه، وايه هو الاسم الأصح والأدق والأقدم لاسم بلدنا مصر. ودي حاجة طبيعية ومهمة جدا، لأنها ببساطة بتخلينا نرتبط أكتر بمراحل تاريخنا المختلف من قديم لوسيط لحديث ومعاصر. مبدئيا خلونا نتفق على ان كل اسماء مصر من الناحية التاريخية هي صحيحة جدا. فأجدادنا قدماء المصريين سموا المنطقة الجغرافية اللي هم عايشين وساكنين فيها باسم كيميت، يعني الكاملة، واللي هي مصر بجغرافيتها الحالية ديت. وكمان سموها بأسماء تانية بس مش وقتها هنا، وعلشان يميزوا نفسهم عن أي جماعة بشرية تانية برا حدود الأرض ديت سموا نفسهم باسم رمث، بمعنى الناس أو المصريين اللي عايشين في كيميت دي، واللي هم أجدادنا قدماء المصريين. ولما كان في كيميت زمان قوي في دولة قوية قادرة تبسط سيطرتها وسطوتها على حدود كيميت الدولة ديت، وكمان على المناطق الجغرافية المحيطة، قام أجدادنا عملوا حصون مراقبة حدودية على كل حدود كيميت، خصوصا في سيناء. والحصون دي كان اسمها مجر بالجيم المعطشة، يعني الحصن أو الحيطة أو السور، وكمان بمعنى إنك تحوط على الكنز ده. فأول ما كانت الشعوب الأسيوية اللي بتحاول تدخل سيناء إما للهجرة أو للتجارة أو للهجوم على بلدنا، وطبعا كلنا عارفين وفاكرين حوار الهكسوس، كانوا يلاقوا في وشهم دغري الحصون دي. علشان كده الشعوب الشرقية ديت هي اللي سمت بلدنا باسم مجر، بمعنى المحروسة أو المحمية بحصون حدودية أو حيطان حدودية. وغالبا اختلاف الحروف بين اللغات، لأن مش كل الحروف الموجودة في كل اللغات المنطوقة بتتقال بنفس الطريقة، فقاموا هم مغيرين حرف الجيم المعطشة ده لحرف الصاد اللي هم يقدروا يفهموه. علشان كده بدلوا اسم مجر اللي عندنا احنا وبقى اسمها مصر عندهم هم. طيب ده اسم مجر اللي بقى اسمه مصر، امال جه منين اسم ايجيبت بالانجليزي ده جه من الكلمة اللاتينية ايجيبت، واللي اخدتها من الكلمة الاغريقية الاقدم ايجيبت، وده كان الاسم اللي اليونانيين سموا بيه ارض مصر. طب اليونانيين جابوه منين؟ اليونانيين كانوا من أقدم الشعوب اللي بتتاجر مع أجدادنا من زمان قوي، ولاحظوا خلال رحلاتهم لبلدنا إن ساعات يجوا يلاقوا الأرض مليانة وغرقانة مية، وساعات يجوا يلاقوها عادية والنيل ماشي في مجراه الطبيعي. فلما سألوا أجدادنا عن الظاهرة العجيبة الغريبة ديت، واللي هي مش موجودة عندهم في بلاد الإغريق في اليونان يعني، قام أجدادنا قالوا لهم إن اسمها إيجيبت بمعنى الفيضان نفسه، واللي هي جاية من الفعل إيكب بمعنى جريان المية في النيل وفيضانها. زي ما احنا مثلا دلوقتي ما بنقول كب المية، ما هو فعل الكب اللي احنا بنقوله ده دلوقتي هو جاي من الفعل المصري القديم إيكب. المهم اليونانيين لما عرفوا اسم الظاهرة العجيبة الغريبة بالنسبة لهم ديت، واللي هي إيجيبت بمعنى الفيضان، ولأنهم زيهم زي أي شعب تاني بيسموا أي بلد وأي شعب غيرهم باسم هم نفسهم يفهموه، قاموا هم مسمينا ايجيبتوس بالجيم المخففة، يعني اللي عندهم فيضان أو الناس الفيضانيين دول، وقاموا مسميين بلدنا ايجيبت بمعنى بلد الفيضان أو البلد اللي فيها الفيضان. وبكده بقى اسم كيميت اللي عندنا أو عند أجدادنا قدماء المصريين بيعادل وبيساوي اسم ايجيبت اللي اليونانيين سموا بيه بلدنا، وكمان بيعادل وبيساوي اسم مصر اللي الأسيويين برضو قالوه باعتباره اسم لبلدنا علشان هم يقدروا يفهموا. طيب كلمة أبط وإبط دي جت منين؟ العرب لما جم مصر هم ما عندهمش في حروفهم حرف الجيم المخفف اللي في لغتنا المصرية دي، فقاموا هم استبدلوه بحرف هم يفهموه، فكان حرف القاف. زي مثلا دلوقتي احنا بنكتب وبنقول عادي جوجل، بس بالنسبة للعرب وبالنسبة للترجمات العربية فهنلاقيهم بيكتبوها اما قوقل او غوغل بالغين او بالقاف، لان ما عندهمش حرف الجيم المخفف اللي في لغتنا المصرية ده في الحروف العربية المكتوبة. تمام؟ فلما العرب بقى حولوا حرف الجيم المخفف بتاعنا ده لحرف القاف، فبقت الكلمة من أجيبتوس إلى أقبطس. ولما لقوا إن النطق ده بالنسبة لهم صعب، قاموا اعتبروا حرف الألف في بداية الكلمة ده حرف استهلال ممكن يستغنوا عنه، ونفس الحوار بالنسبة لحرف السين في آخر الكلمة قاموا مستغنين عنه هو راخر، فبقت الكلمة من أقبطس إلى
قبط، ومع الوقت بقت قبط بحرف الطاء، ومنها جت كلمة قبط وقبطس في الإنجليزي بمعنى قبطي وقبط. ولحد هنا وبيخلص التعريف السريع لأغلب أسماء بلدنا مصر. كان معاكم داليا سعد الدين، ونتقابل في الحلقة الجاية. مع السلامة.